السلام عليكم البنات، كي دايرين؟ لاباس عليكم؟ نتمنى كلكم تكونوا بخير وعلى خير ان شاء الله. المهم البنات، كاين عندي هاد الزربيه، هادي زربيه تركيه، ها هي باقا نقية بزاف وكبيره تبارك الله. هادي راه تركيه اصيليه. انا غنوريكم ان شاء الله العبار ديالها، نوريكم. هانتوما شوفوا الزواقات اللي فيها، هانتوما شوفوا، هي باقا زوينة ونقيه. هادي البنات راه من دوك الخفافات، هانتوما شوف راه خفيفة، هانتوما شوفوا، يعني في الصابون، في الهزان، في كل شيء، راه من دوك الخفافات تبارك الله. راه ما نقولش لكم كيف دايرة، باقا كتشعل هانتوما. المهم البنات، هذه راه فيها 5 متر تبارك الله، 5 متر على 2 متر و35، يعني كتسمى 2 متر و40. العرض تبارك الله راه فيها والطول راه فيها. هاهي راه كبيرة ما شاء الله، وكلها باقا نقية وكلها باقا زوينه، والو العيب وتقولوا نبشه فيها هانتوما. المهم البنات، هذه راه واحد السيدة جابتها ليا. المهم على حسب شي ظروف، الله يحسن العوان للجميع، عليها بغات تبيعها. المهم هي طالعه لها بالثمن، نتوما راه عارفين هادشي بشحال داير. المهم الثمن ديالها طالبه فيها ان شاء الله باذن الله، طالبه فيها 1000 درهم قابل التفاوض واحد شويه. ها هي، اللي بغاها مرحبا والف مرحبا. بالنسبة للكبر راه كبيرة ونقيه، والو والله ما فيها شي عيب. هانتوما بلاتي نوريكم هذا ديالها. هانتوما الدار ديالها، شوفوا كيف داير تبارك الله. نوريكم l'emballage ديالها، هانتوما هيا ديال تركيا. شو هيا، نتوما شوفوا كيف دايرة البنات، بقى زوينة غزاله. المهم اللي بغاها كيف ما قلت لكم 1000 درهم، 5 متر على 2 متر 40. رقم التليفون 06 64 01 21 51، كازا بورنازيل، ارسال جميع المدن. مرحبا بالجميع، هاي مرحبا بالجميع ان شاء الله. السلام عليكم، كي داير البنات؟ لاباس عليكم؟ نتمنى كلكم تكونوا بخير وعلى خير ان شاء الله. المهم البنات، كاينه الزربيه التركيه، هي خاصها غير صابونه البنات. هي زوينه، ما فيها لا عيب لا حتى شي حاجه، باقا مهبره. هي البنات خاصها تصبن. ها نتوما شوفوا الهدب ديالها بقى زوينه، نتوما شوفوا الظهر ديالها كيف داير، بقى غزاله، غير هي خاصها صابون. ها نتوما البنات، ها هو العبار ديالها، فيها 42 في العرض على 3 متر، 3 متر على 42. ها هي الشو بقى غزاله البنات، والو العيب نهائيا، غير اللي خداها غيصبنها. ها نتوما شوف شوف، ها نتوما الظهر ديالها. المهم البنات، هي اللي بغاها ان شاء الله باذن الله، الثمن ديالها 600 درهم كما قلت لكم، فيها 3 متر على 42. اللي خداها يصبن، هادشي اللي كاين. نمره التليفون 06 64 01 21 51، كازا بورنازيل، ارسال جميع المدن. مرحبا بالجميع. السلام عليكم البنات، كي دايرين؟ لاباس عليكم؟ نتمنى كلكم تكونوا بخير وعلى خير. ها انتم البنات، كاين عندي هاد الزربيه، هي تركيه، باقا زوينة البنات وتبارك الله راه كبيرة بزاف، الناس موصيني على الكبر. المهم هذه راه فيها 4 متر و60، هاي 4 متر و60 في الطول وعلى 2 متر. ها انتم كيف ما كتشوفوا باقا نقية البنات، ما فيها حتى شي عيب والو، في الباج. ها انتم زربيه تركيه وخفيفة البنات. ها انتم شوفوا كيف دايره، ها انتم شوفوا الظهر ديالها، ها انتم باقا واقفة، والو العيب البنات نهائيا. ها انتم شوف، هاي اللي عندها صالون كبير تبارك الله ديال تركيا. المهم البنات، اللي بغاها ان شاء الله كيف ما قلت لكم فيها 4 متر و60 على 2 متر. اللي بغاها ان شاء الله الثمن ديالها 850 درهم، ثمن مناسب بالنسبة لزربيه تركيه، راكم عارفين هادو في الجديد بشحال دايرين. وهذه راه باقا نقية وباقا واقفة البنات وباقا مهبره، ها نتوما باقا زوينة بزاف. ها نتوما هاي الشو ديال تركيا، روائع السجاد. المهم هاي اللي بغا ان شاء الله، رقم التليفون 06 64 01 21 51، كازا بورنازيل، ارسال جميع المدن ومرحبا بالجميع. هاي راه ما فيهاش العيب نهائيا، اللي بغاها راه يشوفها ويديها ان شاء الله. بالنسبة لي خارج كازا مرحبا بالجميع ان شاء الله، الارسال جميع المدن. السلام عليكم البنات، كي دايرين؟ لاباس عليكم؟ المهم البنات، كاينه هاد الزربيه هادي، ها هي زربيه couloir فيها 3 متر، زربيه تركيه، خاصها غير تصبن البنات، اما هي راه باقا زوينة وواقفه، ما فيها حتى شي عيب. هانتوما شوفوا الظهر ديالها كيف داير، باقا واقفة والعيب راه ما كاينش نهائيا، فقط صابون، يعني اللي تاخذها تصبنها. هانتوما. المهم البنات تبارك الله راه فيها 3 متر على 1.20 متر. هاهي اللي بغاها الثمن مناسب، شي حاجة زوينة. هانتوما بقى مهبره تبارك الله وباقا واقفة، ملي تصبن تخرج تشعل. المهم هاهي اللي بغاها ان شاء الله 300 درهم. هاهي زربيه تركيه 3 متر على 1.20 متر. هاهي اللي بغاها ان شاء الله 300 درهم. نمره التليفون 0664 01 21 51، كازا بورنازيل، ارسال جميع المدن. مرحبا بالجميع.